مالكوش حجة يا اللي عاوزين تتجوزوا، ده عم سيد عمل غسالة ب500 جنيه بس، ولا بتسخن ولا بتعطل حتى ولو اشتغلت طول اليوم. طيب ازاي ده؟ عم سيد ده راجل عنده 70 سنة من قرية بني سويف في الشرقية، بس دماغه شغالة. شاف مراته اتكهربت قدامه من الغسالة العادية، راح على طول جاب 250 طوبة وشكارة اسمنت ومراوح من غسالة قديمة وموتور مستعمل، وركب الحاجات دي كلها مع بعض وطلعت الغسالة العجيبة دي. وعنده غسالة ليه وللجيران تعيش العمر كله، لا تعطل ولا يحصل لها حاجة. قولوا لي ايه رأيكم في اختراع عم سيد، وممكن تعملوا غسالة زيها ولا لا؟ شاركوني برأيكم في التعليقات.